السلام عليكم. نهار من نهارات الصيف كنت راجع من الخدمة في الليل، الطريق خاوية وما فيها غير ضوء القمر، وانا غادي وسط دوار قديم قرب مدينة مراكش. شد انتباهي واحد المقبرة صغيرة على جنب الطريق، عيط لي الفضول، قلت نقرب نشوف. دخلت من الباب الحديدي اللي كان كيصرصر بوحدو. اول ما دخلت حسيت البرد داز في ظهري بحال شي حد كيشوفني. وقفت قدام قبر قديم ومشقق، ومن تحت التراب لاح ليا شي توب ملفوف بحال شي حجاب ديال السحر. مديت يدي باش نحركو، وفجأة سمعت همسة خافتة كتقول: ارجع اللور، هادي ماشي ليك. تجمدت في بلاصتي وبديت نسمع خطوات ورايا ثقيلة وكتقرب. درت راسي بديت نشوف ظل طويل كيتحرك وسط الضباب، ما عندوش ملامح غير عينين كيشعلوا بحال الجمر. بديت نجري للباب، ولكن الطريق طولت بحال المتاهة والظل كيقرب مني بسرعة. سمعت صوت آخر كيضحك وكيقول: ما كاين خروج. غير في هاد اللحظة الأذان ديال الفجر بدا كيأذن من بعيد. كل شيء سبحان الله اختفى، الظل، الهمسات، وحتى البرد. لقيت راسي وحيد قدام الباب وعرقي بارد وقلبي كيدق بحال الطبل. خرجت كنجري، ومن داك النهار عاهدت راسي ما نقربش لأي مقبرة في الليل.